فايت ليك فقتي وسط الليل لقيتي راسك مشلل، ما كتحرك لا يد لا رجل. هذاك اللي جالس ليك فوق صدرك وما بغاش يخليك تنفس هو بوغطاط. المغاربة من قديم كانوا كيسميوه زاير الليل، كائن كحل وثقيل بزاف، ما عندوش الوجه، كيتسناك غير تغمض عينيك. العلم كيقول ليه شلل النوم، ولكن القصص كتقول باللي هو جن كيتغدى على الخوف ديالك فاش كتنعس على ظهرك. الحيلة باش تهرب منه؟ الا بغيتو تفاصيل كتر على بوغطاط دير متابعه، غادي نعاود تجارب حقيقية من ضمنهم التجربة ديالي شخصيا مع هاد الظاهره، او من الاحسن نقول مخلوق، لانه فعلا كاين. الحيلة باش تهرب منه؟ حرك غير صبعك الصغير وغادي يطير عليك السحر، ودير ديما موس تحت المخده. قولوا لي في les commentaires، واش عمر بوغطاط جلس لك فوق صدرك ولا غير مازال كيتسناك شي ليله؟